هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. لاستخراج القرص الصلب من جهاز لينوفو ايديباد 110 اتبع الخطوات التالية. التحضير. قبل البدء تأكد من إيقاف تشغيل الجهاز وفصل كابل الطاقة وأي ملحقات. من المهم أيضا استخدام أدوات مناسبة مثل مفك براغي. الإعداد. ضع الجهاز على سطح مستو وابدأ بفحص الجوانب للتأكد من عدم وجود أي مسامير مخفية. في بعض الأحيان توجد مسامير تحت الأقدام المطاطية أو الملصقات. إزالة الغطاء الخلفي. باستخدام مفك البراغي قم بإزالة المسامير التي تثبت الغطاء الخلفي. تأكد من حفظها في مكان آمن. بعد إزالة المسامير يمكنك استخدام أداة بلاستيكية أو أصابعك لرفع الغطاء بلطف. تحديد موقع القرص الصلب. بعد إزالة الغطاء ستجد مكونات الجهاز الداخلية. ابحث عن القرص الصلب الذي عادة ما يكون موجودا في الزاوية أو منتصف اللوحة الأم. فك القرص الصلب. ستجد أن القرص الصلب موصول بكابل صوت. قم بفك هذا الكابل بلطف. بعد ذلك تحقق من وجود مسامير تثبت القرص الصلب في مكانه. قم بإزالة هذه المسامير. استخراج القرص الصلب. بعد فك المسامير والكابل يمكنك سحب القرص الصلب برفق من مكانه. احرص على عدم لمس أي مكونات أخرى داخل الجهاز لتجنب تلفها. التشخيص المجاني. إذا كنت تواجه مشاكل مع القرص الصلب أو الجهاز يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها. كل ما عليك فعله هو الاتصال بنا لترتيب موعد. خدمة الاستلام من المنزل. نقدم أيضا خدمة استلام الجهاز من منزلك لإجراء الصيانة أو استبدال القرص الصلب. هذه الخدمة تهدف لتوفير الوقت والجهد على مستخدمينا. تقدير التكلفة. بمجرد أن نقوم بتشخيص الجهاز سنقدم لك تقديرا للتكلفة قبل البدء في أي إصلاحات. هذه الخطوة تضمن لك الشفافية وتساعدك في اتخاذ القرار المناسب. إعادة تركيب الجهاز. بعد الانتهاء من فحص أو استبدال القرص الصلب اجعل عملية إعادة التركيب سهلة عن طريق اتباع الخطوات العكسية. تأكد من توصيل الكابل والمسامير بشكل جيد قبل إعادة الغطاء. بهذه الخطوات البسيطة يمكنك استخراج القرص الصلب من لينوفو ايديباد 110 بسهولة وأمان. لا تتردد في التواصل معنا إذا كنت بحاجة إلى مساعدة إضافية. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.